صافي راني نبان. يا اعزائي المشاهدين، يشتركوا في القناة بردي. واش غير تفرجوا وتهربوا؟ وحق ربي العالي ونلحق على شي وحده تفرج بلا ما تشترك وما ديرش لي عجاب، تنحكم عليها تخلص بلاطو عود في قابو ياوا. ايوا غير زيدوا اشتركوا بردي، لا كنت انا يدوروا معايا. نحيد لحد هاد قوة ما نجيو السطوب. نخرجوا جهة ال marché لهيه، حتى نكونوا وصلنا عند البوليس. السلام عليكم البنات، راه حنا خرجنا من الدار، درنا الطويجان، درنا الكران وشاركناه معكم، ودابا بغينا نشاركو معكم واحد الخريجه خرجناها. الناس ديال الغربة قال لك توحشوا بركان. المهم راه حنا درنا لكم خريجة وحده، مرة اخرى ان شاء الله. راه حنا دايرين الطريق ان شاء الله الا كتب الله، الفزوان نمشيو ونوريوكم، الناس ديال الغربة اللي مساكن راهم بعاد وتوحشوا بلادهم وتوحشوا كلشي. درنا لكم هاد الخريجه باش تشوفوا بعويناتكم. ها انتم راكم تشوفوا راه حنا في الطريق. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ونلبي لكم كاع الطلبات ديالكم. الناس ديال بركان راهم كيخرجوا، الناس مساكن ديال الغربة بعادين، كنوريهم يشوفوا بعويناتهم. ان شاء الله يجيبهم هذا العام، ان شاء الله يجيبهم على خير، يحيد ربي هذا الوباء وكلشي نبقاو كنتواصلوا. واللي بغات تجي عندي مرحبا، كيقولوا لي بغينا نجيو عندك مرحبا بكم، على راسي وعلى عينيا. داري كترحب بكلشي، اللي بغى يجي عندي مرحبا، قولا وفعلا، كنقولها وكنعاودها قولا وفعلا. المهم اليوم مشمش، هذا النهار مشمش، وبغيت نشارك معكم هاد الخريجه هادي. تمنيت كنت غادي نخرج الطويجن وكران ناكلو برا، ولكن ما ساعدنيش الحظ. كانت عندي شي شوية ديال الشغال زيادة وتساليتها، وانا دابا خارجه الطريق ان شاء الله شادينها الفزوان، وراني كنشاركها معكم. الناس ديال بركان هما راهم دايما يمشيو، ولكن انا مع الناس ديال الغربة اللي قالوا لي بغاو يشوفوا بركان، قالوا لي ديري لنا دائما خريجة، يشوفوا بركان. ها انتم كتشوفوا، مرحبا والف مرحبا بالجاليه المغربية ان شاء الله في بلادهم. المهم الحبيده ديالي هي حدايا، هي باغية تنعس، كنتمنى تنعس باش ما ديرونجينيش في الطريق، كنتمناها تنعس. والام ديالها هي البنيته ديالي معايا، وخارجين مع مول الدار. راه حنا في الطريق الفزوان. انتم شوفوا المناظر، شوفوا بركان، المناظر الزوينة. ماما كتخاف من اللوطو، ما كتبغيش تركب فيها، راه على اعصابها ماما. وراه كتقول للمشاهدين بصح انا عندي واحد الفوبيا، اسمحوا لي، عندي واحد الفوبيا من الطوموبيل، كنموت من الطوموبيل. ما انا يوميا كل الاخر نخرج معاكم، ولكن عندي واحد الفوبيا ديال السيارة، ما كنقدرش كاع، ماشي غير السيارة، عندي الكار اللي كان الفوبيا عندي ديال الطوموبيل، كنخاف. الحمد لله ماشي كنخاف من الموت، ولكن هادشي اللي عطا الله هو هذا. الله يقدنا على طاعة الله ورسول الله. يلا بقاو معنا حتى نوصلوا، وغادي نوريكم في الزوم. فين بغينا نتغداو؟ ها البلاصة هادي. ها انتم راه حنا في الطريق ديال فزوان، شوف على شميشه، وكيبان غير ما الطوموبيلات بزاف، كيبان راه يمكن فزوان عامر. احنا رحنا في الطريق ديال فزوان، الله يوصلنا على خير، وانتم الله يجيبكم على خير. انتم شوف على منظر شحال زوين. اليوم الحد كيكون عامر، اليوم الحد كيكون عامر، انتم تشوفوا. باباك هنايا. قلت له اجي نهزو. نهزو داك الطاجين. شوفوا في زوان شحال عامر. شوفوا شوفوا شوفوا. مع الجالية المغربيه. مع اليوم. الناس ديال بلجيك، الناس ديال صبليون. شوفوا شوفوا شحال عامر. ها انتم تشوفوا، احنا جبنا لكم بركان حتى لعندكم. ها انتم تشوفوا، شتي شحال عامر. ناري ناري ناري. حنا ماشيين. بنتي كانت ناعسة فقت مدهشرة. فين راكي؟ فين راكي؟ ها هي. ها؟ نديرك في عنقي. ها؟ شنو؟ بنتي مازال ما شبعتش نعاس، عاد بغات تزيد النعاس. العامر احنا جبنا لكم بركان حتى لعندكم. جنات دير coucou. جنات. نتمناوكم ندخلوا نشوفوا الصور. شوف بنتي فين لصقت لي. يلا جمعوا يعني ندخلوا. ها انتم تشوفوا حوايج تقليديين. شوفوا الصناعة التقليدية. قلت لك بوش. كنحاول انني باش ما نصورش الناس. ها هما هذوك اللي دايرين تحت الباب كيقولوا لها القطايفه. قطيفة كاينه بزاف، كاينين كاع الشيبة والحباط. شوفوا البنات شحال عامر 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 بزاف اليوم الحد. هانتوما درت لكم الاجواء. هانتوما الركاده. الركاده. شوفوا شوفوا الزمن. انت اللي حيديه. لا ما كيختي. ها هي. هادي نجلسو شي شوية، نشربو حتى في اتاي، ناكلو في زوان عامر بزاف. شوفوا بنتي. بكم احنا جينا لهنا نجلسو، غادي نشربو واحد برادة تاي والسفنج، ومرحبا بكم. ها حنا قربنا لكم بركان وفزوان حتى لعندكم، ومرحبا بكم. تمنظروا هاد العشية وشوفوا وبارطاجيو وراكم تما. الله يحفظكم ليا والله يخليكم. شكرا. ها هو بريريت ديال اتاي. ها هو البريريت ديال اتاي، مرحبا بكم. عندك حامي؟ ها انتوما. في خاطر الناس ديال الغربة، ها انتوما. ورحنا كنعاينوا السفنج. هذا غادي فين؟ هذيك يمكن غير شافونا قلة. سمعتي؟ هذيك يمكن غير شافونا قلة. سالينا، غادي نرجعو بحالتنا للدار. بدا يبرد الحال، في زمان اليوم كان عامر، فاحنا ماشيين في حالتنا نرجعو لدارنا. خيرة البلاد. شوفوا بسم الله. البنيتات ديالي، الحبيبات ديالي، متتبعي، احنا سالينا راجعين دابا. الله يبلغنا على خير ويجيبكم نتوما على خير. وكنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونكون عند حسن الظن ديالكم. قلتوا لي بغينا خريجات الناس ديال برا، انا خرجتكم، ها نتوما شفتوا بعويناتكم. كنتمنى تشوفوا الفيديو الاخير وتعطيوني الاراء ديالكم، les commentaires ديالكم، شنو عجبكم شنو ما عجبكمش. والله يحفظكم ليا والله يجيبكم على خير، وبارطاجيو على قد اللي تقدروا عليه. وكنشكركم بزاف، كنشكركم بزاف الجالية المغربية والناس ديال بركان وكاع اللي شاهد هذا الفيديو كنشكرو بزاف. اللي تبع الفيديو كنشكرو بزاف. عقبال فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا. الله يجيبكم على خير والله يخليكم ليا والله يخليكم دائما فرحانين وناشطين.